السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بحال جيده. مع تحياتي جميع متابعين قناه عائد الى الغربه. اليوم غادي نتكلموا على سببين رئيسيين في رفض الفيزا شنغن السياحيه. غنتكلموا على دو موتيف نورمالمون الويت النف اللي بزاف ديال الناس اولا 90% من الناس اللي دفعات الفيزا كيعطيوهم هذا الرفض ديال الويت اولا النف اولا الويت والنف دقه واحده. بزاف ديال الناس ما فاهمينهمش، بزاف ديال القيل والقال، بزاف ديال ديال المعلومات اللي كتكون خاطئه فيما يخص هذا الموضوع. داكشي علاش بغينا شويه نشرحوا مزيان هاد لي موتيف ونفهموهم ونشوفوا واش كاين شي امل من بعد ما كيتعطاني واحد من هاد لي موتيف اللي قلت دابا عاد. اذا على بركه الله غادي نبداو ونتوكلوا على الله ونبداو باول موتيف اللي هو الموتيف ويد. الوغ بالنسبه للموتيف 8 كنشوف بزاف ديال الناس كيقولوا منين كيتعطاهم كيقولوا لي يمكن عندي مشكل في لا ريزيرفاسيون ديال لوطيل. وكنشوف تقريبا، ما بغيتش نجينيراليزي، ولكن تقريبا واحد كامل اللي يعني كل الدراري كلهم اولا البنات كلهم اللي كنشوفهم عطاهم هذا الرفض كيقولوا عندنا مشكل في لوطيل. عندنا معلومه خاطئه، ماشي غير لوطيل، كاين بزاف ديال الاشياء تقدر تكون داخله فيما يخص هاد باردون. دونك فيما يخص هاد النقطه ديال الموتيف ويد، يعني كاين بزاف ديال النقط. حنا دابا غادي نناقشوهم. صحيح ممكن تدخل لا ريزيرفاسيون ديال لوطيل، نقدروا حتى هي ندخلوها. ربما تكون لا ريزيرفاسيون كما قلتو انها تكون مده قصيره ما غاداش مزيان مع المده اللي عطوك فيها الفيزا، ربما كاين شي خطا، ربما لا ريزيرفاسيون ديالك ما تفاليداتش، ربما ممكن. بزاف ديال الناس كنشوف انهم ملي كياخذ لا ريزيرفاسيون ديال لوطيل انهم سي بون كيصيفط لهم ايميل كي صايي و كي كونفيرميو ليه سي بون كيفاش كنقول سي بون كيسحابوا راسو راه سي بون راه تفاليدات. مي سينون دي فوا ما كتفاليداش، ومن الاحسن انك تعيط لهم تفاليديها باغ ابل لا ريزيرفاسيون ديالك ديال لوطيل. هذه نقطه من النقط ديال القضيه ديال لوطيل. ربما يكونوا ما بغاوش، يعني في موتيف ويت حنا غندوزو لاشياء اخرى. وربما هنا كيطلبوا ما بغاوش لا ريزيرفاسيون، ربما بغاو البيرجمون، يعني شي واحد يدير لك ليبيرجمون باش انك تجي تسكن عنده، وما بغاوش يعطيوك يعني واخا تعاود تدفع مره واحده اخرى بلا ريزيرفاسيون مقاده مزيان فاليدي، مي ما غاديش تقبل لانه بغاو يعني شي واحد يدير لك الاقامه عنده في هذيك المده ديال الفيزا السياحيه. ثم ربما يكون عندي خطا في الفورمولير ديالي. وسبق لي انا تكلمت في هذه القضيه ديال الفورمولير، بزاف ديال الناس اللي كياخذوها بواحد الطريقه كيقول لك فورمولير عادي سهل. لا راه ما سهلش فرونشمون، خصني نعطيه وقته. وكاين اخطاء بسيطه اللي ممكن انها تغير لي بزاف ديال الاشياء، منها يعني اللون ديال الستيلو، منها الكتابه، منها بزاف ديال الاشياء اللي هي نقدر نشوفها بسيطه تكون سبب داخله في الموتيف فيتا. يعني تقدر انت ما كتبتيش مزيان تكون سبب باش انني ترفضات الفيزا شنغن ديالي، مع العلم ان الدوسي ديالي فهو كومبلي ودوسي يعني قوي وما فيهش شي نقطه اللي هي تقدر تخلي ان الدوسي ديالي يترفض. لكنني انا فقط جيت كتبت بالستيلو زرق او لا كتبت بالستيلو. حنا كتعرفوا الثقافه ديالنا المغربيه كنكتبوا بزاف بالستيلو زرق، هي من الاحسن كنكتبوا بالستيلو كحل من الاحسن. يعني كنعطيكم باغ اكزومبل، وممكن داك النهاريات يكون عندهم بزاف ديال الدواسه كلهم زوينين كلشي مزيان، ويقدروا ياخذوا هذه النقطه بعين الاعتبار ويميكوا عليك. دونك لقيت انت كتبتي مثلا بالستيلو زرق، اولا داك الشخص اللي تيقبل لك الدوسي ديالك ما عندوش ستيلو كحل وكتب لك بالستيلو زرق، اولا كما قلت لك دابا عاد انه ممكن تكون خطا في الكتابه او يعني الفورمولير خصنا نردوا ليه مزيان البال ونكتبوه مزيان، يعني بكتابه جيده وبستيلو اسود، ويكون داكشي مقاد مزيان. يعني ما نقولش اجيو نكتب نو، لقيت القنصليه احيانا ملي كيكون عندنا كلشي مقاد كيوليو كيعزلوا على، يعني كيوليو كيقلبوا على ابسط خطا باش انه يصدر الدوسي ديالي في الموتيف ويت. دونك مازال دائما كنتكلم على الموتيف ويت، ربما يكون ايضا داخل في لي ريسورس، يعني شنو درتي المداخل ديالك، شنو درتي فيها، واش مثلا المداخل ديال لي فيش دو باي ديالك او لا شنو حطيتي في الكونت ديالك بونكار. سبق لي ايضا تكلمت على هذه النقطه هذه ملي كنقول يعني لي فيش دو باي ديالي ربما كيكون احيانا كيكونوا شويه ما مزوره، او كتكون شويه ما منفوخه بزاف، او لا كتكون قليله. لقيت كنسمع بزاف ديال الناس كيقولوا فيش دو باي ديالي طالعه وترفض لي. علاش ترفضات لي هاد الفيزا السياحيه؟
راه هما ماشي مكلخين انه كيعرف الخدمه ديالك راه عارف شحال كيتخلص. مثلا درتي انت خدام اجون بونكير، ما غاديش ندير كنتخلص واحد 8000 درهم في الشهر. هما راه عارفين مثلا شنو خدام اجون بونكير في المغرب، شنو كيتخلص مثلا واحد 5000 درهم او يعني ما غاديش نجي نطلع في فيش دو بي نطلعها حتى للزدك هذاك، او لا تكون واحد لو مينيموم ديال السميك في المغرب كما كتعرفوا اللي هو 2300 درهم او لا 2000 المهم 2500 درهم، فهي غير كافيه انني ندفع فيزا سياحيه. دونك هذا ايضا خصنا ناخذه بعين الاعتبار فيما يخص يعني لي ريسورس ديالي وفي الفيش دو باي. ثم ايضا نقطه اخرى فيما يخص شنو كنحط في الكونت بونكار كضمانه انني غادي نرجع، وكضمانه ديال داكشي الا وقع لي شي مرض في فرنسا او كنشوف بزاف ديال الناس انهم كيحطوا مثلا كيكون مثلا انا خدام كيما عطيت واحد خدام في البنكه، عطيت به مثال، كيجي كيحط في البنكه ديالو 6 مليون او لا كيحط 7 مليون او لا كيحط 4 وما فوق 4. فهذا تيبقى واحد البودجي شويه مبالغ فيه وزايد فيه شويه بزاف. دونك ما نبالغش بزاف وما نهبطش بزاف منين كنحط هذاك البودجي ديالي في البنكه ديالي. ما خصوش يكون مبالغ، دائما نحطو دائما تقريبا 3 مليون كاع 4 مليون. دونك يعني حسب داكشي اللي قدرتي انك انت دير كوتي يعني كوتي. دونك ماشي انت راه عندك عيشه ديالك في المغرب، ما يمكنلكش الخاصه ديالك كلها انك كتخزنها في البنكه ديالك باش انك تجمع داكشي اللي حطيتيه في البنك، يعني في البنك هذاك المبلغ المالي اللي حاط انت في البنك. دونك هذا ايضا خصنا ناخذه بعين الاعتبار ونردوا البال في هذه النقطه هذه فيما يخص لي ريسورس اللي في جو باي، ثم شنو حاطين في الكونت بونكير ديالنا اللي دافعين الفيزا. ثم ممكن تكون نقطه اخرى دائما كنتكلموا على الموتيفويد، تكون ربما يكون انني الدوسي ديالي مقاد مزيان ومقاد مزيان وصاماش كلشي فيه مزيان، لكن ذاك اليوم كانت عندنا الكوطه او لا كيسموها بالعربيه العدد اللي هو محدد اننا نقبلوا فيهم الفيزا، فهو قليل او لا يعني مقارنه بالايام الاخرى فهو تم تقليصه. كما كتعرفوا ان مؤخرا تم تقليص عدد الفيزات. دونك واخا نكونوا 100 بينا عندنا الدوسي ديالنا كومبلي، الدوسي ديالنا تي فرونشمون بيان في، يقدر هنا يلعب الحظ. دونك احيانا يكون الحظ يكون سبب في الرفض الفيزا ديالي، وماشي داكشي اللي قلنا بعد سابقا، يكون فقط الحظ للاسف الشديد. يعني الدوسي ديالي مقاد لكنهم هما فقط عندنا 100 دوسي، حنا خصنا اليوم نقبلوا فقط، الا جينا نشوفوا خصهم يقبلوا فقط 50 دوسي، ما يمكنلهمش انهم يدوزوا 100 دوسي. دونك في هذه الحاله هذه الا شافوا كما قلت لك ما عندكش ديك الاخطاء اللي قلت لك قبيلات، ما عندكش مشكل ستيلو، ما عندكش مشكل ديال لي ريسورس، ما عندكش مشكل ديال فيش دو باي، ما عندكش مشكل ديال المهم هذا الشيء اللي قلت دابا عاد شنو غادي يديروا؟ كيديروا العزله ربما احيانا اونتر بارونتيز كتكون شويه ديال الباك صاحبي، مي سا سي غاغ. انا كنعرف القضيه، ما كنعرف مزيان شنو كيدير في القنصليه بالنسبه للسماسريه، ما عندهم ما يديروا في باك صاحبي باش ربما شي واحد يقول لك السماسريه يقدر يتدخل لي. اقسم بالله السماسري ما عنده ما يدير لك، واخا يضطر ينزل والله ما يقدر يدوز لك الفيزا باش نكونوا واقعيين. مي كاين دي فوا كتوقع هذا موضوع واحد اخر ما بغيتش نتكلم عليه، مي ممكن 1% 1% ممكن انها تكون كيدوزوا واحد لانه المهم راكم عارفين. دونك هنا تكلمت تقريبا على الموتيفويت، نتمنى تكونوا انكم فهمتوه واستوعبتوه. ما كيتعلقش فقط فيما يخص الاوتيل. هذه نقطة احنا اليوم وضحناها وفهمناها مزيان. هل هناك امل؟ بطبيعة الحال نعم، هناك دائما امل فيما يخص الموتيفويت. ملي كيعطيني الموتيفويت دائما كاين امل، فقط يجب علي ان اراجع هذا الملف ديالي ونعاود ندفعو مره اخرى من بعد 3 شهور 6 شهور، نعاود ندفع الملف ديالي. ما نفقدش الامل لان هذا الموتيف يعني عادي جدا وما غاديش يخلعكم، واخا يعطيني المره الاولى نقدر نعاود ندفع. المشكل الكبير او الاشكاليه او الخطوره بالنسبه لي انايا هو ملي كيعطيني الموتيف ويد انف، ما كيعطينيش نف. الموتيف كيعطيني موتيف ويد انف. هناك كثير من القيل والقال. هنا كاين اشكاليه كبيره، ولا كاين واحد لوبستاكل، ولا كاين واحد لو دونجي. انا ما بقيتش ما نقول لكم في هذا الموتيف. بالنسبه لي انا بزاف ديال الناس تكلمت معاهم في الموتيف ويد انف وقلبت فيه بزاف، كنلقى الرفض فهو رفض مطلق. ما باش نقول مطلق، ولكن نقول 99% مطلق، يعني انه ما كيكونش فيه رجعه. ما كتكونش فيه رجعه يعني انهم ما بغاوكش تجي لفرنسا. يعني ما غاديش تعطيك الفيزا واخا تشارك مره، واخا تعاود يعني تدفع مره واحده اخرى. السؤال هنا المطروح، لماذا عطاني هذا الموتيف ويد انف؟ علاش؟ واش عندي مشكل في داكشي اللي قلت قبيلات؟
احيانا ممكن يعني يقدر يكون كما قلت لك الصليب ضعيف بزاف ولا شي حاجه ما مقاداش مزيان. واحيانا هاد النقطه اللي خصنا دائما نردوا عليها البال، اللي بزاف ديال الناس ما كيردوش ليها البال، هي ان بعض الاحيان كيديروا دي لونكيت علينا، كيرجعوا للدور كيشوفوا. وسبق لي انني اشرت اذا كان شي واحد عندي من لا فامي ديالي، ولد عمي ولد خالتي ولد جد بين امي سالت ولا حارق فيزا او فهو كيأثر عليا سلبا في الدوسي ديالي، كيأثر عليا بزاف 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 بزاف. هاد النقطه هادي بزاف ديال الناس ما كيتكلموش عليها او لا ما كياخذوهاش بعين الاعتبار للاسف الشديد. يعني الا كان عندي الدوسي ديالي ضعف فيه بسيط، ثم بالاضافه عندي مشكل شي واحد في العائله ديالي فايت انه حرق الفيزا او لا دافع الفيزا او وهو كان ترفضت ليه الفيزا بسبب شي حاجه حتى هو، المهم كلشي كيربطوا شي بشي الدوسي يعني كياخذوه بواحد الطريقه اللي نقول لكم شويه في اشكاليه فيما يخص الفيزا السياحيه شنغن. ما كنتكلمش على مواضيع اخرى، يعني ما كنتكلمش على فيزا حدين اخرين. ما كيكونش بيناتهم الربط ما بين، يعني مثلا ندفع العقد عمل سبقات لي ترفضات لي الفيزا ما كاينش مشكل، واخا تكون كيما بغيتي تكون في الفيزا ديالك الاولى وترفضات ليك يا با دو بروبليم. تزوج مثلا انا عطيني هذا ترفضات عطاوني الموتيف ويت انف وتزوجت ما كاين حتى شي مشكل. ولكن لو بقيتي كتكمل ديما كتدفع في الفيزا السياحيه فتتبقى ديما في نفس المشكل، في نفس السيركوي ولا نفس، المهم كتبقى نفس الدائره كدور فيها. صعيب انني نخرج، واخا كدير داك الوكورز، المهم واخا كتقاتل وكتصحح الدوس ديالك، واحد 90% ما كياخذوش الاخوان ديالي هاد الفيزا ديال اللي كتعطى فيها الموتيف ويت انف. مالوغوزمون كنقولها، ولا كنقولها مالوغوزمون، ما بغيتش انني نجينيراليزي، مي ممكن احيانا انك تنجح وتاخذ الفيزا ديالك، ولكن هذا شيء قليل. من الاحسن كاع بدل القنصليه مثلا، بدلها وشوف دوله اخرى من الاحسن. هذه نصيحه من الاخ ديالك. الوغ اللي بقى لي ما قلت فرونشمون الموتيف ما قدرتش نزيد نطيح من خوتي وما ما نفقدوش الامل بطبيعه الحال. عاود فاهم ماشي مشكل. الموتيف ما هذا الموتيف ويتلاف ما قدرتش نهضر فيه، والله ما قدرت نهضر فيه، لانني يكفي هذه النقطه اللي قلت لكم. ما بغيتش نكمل نشرحوا بزاف لانه فرونشمون انا ما كنبغيش نطيح المعنويات، مي فقط اما بدل ولا الدوسي بدل المهنه ولا شوف شنو، ما عرفتش كيفاش نقدر نقول لكم. مي فرونشمون الموتيف ويتلاف ما بغيتش نتكلم عليه لانه فيه بزاف ديال الحماق، وكنعرف واحد النسبه قليله لانه قدروا انهم ينجحوا واخا عطاو الموتيف ويت انف. الوغ الموتيف نف بوحدو كما قبل تكلمنا على الموتيف ويت، دابا نتكلموا على الموتيف نف. الموتيف نف شنقول لك تزقلتي نورمالمون الدوسي ديالك دايز غادي مزيان، يعني ما كاينش راه كيما قلت لكم قبيلات غير كيعكسوا صافي، كيبغيو هنا كيبغيو يبقاو واخا كلشي مقاد غير تزقلتي. نقدروا ندخل فيها طريقه ديال الكوطا، مي بون الموتيف نف تقريبا تزقلتي او لا كيكون فيها فقط. شوف الموتيف نف شك، غير شكو فقط انك ما غاديش تقدر تحرق الفيزا، يعني الدوسي ديالي كامل مضبوط مزيان، غير شكو عاود دفع مره واحده اخرى وما يكون غير الخير. بالنسبه للموتيف نف انا كيجيني الموتيف عادي جدا حتى هو. الويت فيه الخدمه، خصني نخدم الدوسي ديالي، خصني نخدمو، خصني نرد البال. شي الموتيف نف ملي كيعطيني موتيف نف ما تخدم لا دوسيك لا والو، فرونشمون ما تخدموش، غير عاود دفع. فهمتي؟ ما عندك ما تخدم في الموتيف ديالك نف، لانه فرونشمون ما كاينش شي حاجه اللي هي كتخلعك وكتخلعني انني نعاود نراجع الدوسي ديالي، لان دوسيك راه كومبلي، دوسيك راه مزيان. فقط كان غادي يدوز، واخا كاين الكوطا مثلا ديك العدد المحدود راه دايز، وراه تلقى كاع داز وعاودوا يحيدوه لانه عندهم الشك. فقط شكينا فيك نتايا، ربما تعاود انك تسلت ولا شي حاجه، تسلت لنا ولا شي حاجه مثلا ما تعاودش ترجع. هذه النقطه اللي ممكن انها كياخذوها في الموتيف نف. فيما يتعلق بالموتيفات الاخرى، الواحد جوج ثلاثه واربعه وخمسه، المهم حتى 14 واقيلا ما بقيتش عاقل اكزاكتومون. هادو موتيفات اللي هي عاديه ما كتحطش بزاف ديال المرات، مي نقدر نعاود نتكلم عليهم ان شاء الله اذا كان التفاعل في هذا الفيديو هذا، ونتكلم ونشرحها كلها لانها فرونشمون شي حاجه اللي هي عاديه. المشكل عندنا فقط في الموتيف الويت والنف، الويت والنف. دونك كنتمنى انه يكون الفيديو عجبكم وتكونوا انكم فهمتوه مزيان. اي سؤال تقدروا تخلوه في التعليق، ربما انا احيانا ما كنجاوبش
راه كنلقى الوقت كندخل نجاوب، راه كاين الدراري كيدخلوا يشوفوا الفيديو كيجاوبوا. اذا ما تنساوش انكم تجيموا الفيديو ما فيها باس الا تابونيتوا معنا، ومرحبا بكم في القناه. نعاودنا على الفيديو القادم، دمتم في رعايه الله.